القناة الإخبارية الجديدة صوت الشعب. 211. للمرة الأولى في مسيرته ينجح البرتغالي كريستيانو رونالدو نجم ريال مدريد في أن يسجل هدفين خلال المباراة النهائية لبطولة دوري أبطال أوروبا بعدما سجل هدفين في مرمى اليوفنتوس. وفي النهائيات الثلاث السابقة التي لعبها كريستيانو سجل هدفا في نهائي 2014 ونهائي 2008 ولم يسجل في نهائي 2016، وبذلك يكون أول لاعب من الريال يسجل هدفين في النهائي منذ أن فعلها بوشكاش في نهائي 1962. تصنيفات الخبر: كريستيانو. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر إعجاب واشتراك وشارك ذلك مع أصدقائك. صوت الشعب.